سالتكم بالراي هاي مالت الكويت. وين الكويتيين؟ معظم الكويتيين اللي يجون كانوا يسكنون في تورمولينوس وفي فنخرولا. Most of our clients are from Kuwait. كل شيء فيها اسبانيا. من يوم ما طلعت من اسبانيا احنا موجودين. تعرفون تسولفون اسباني؟ ايه شوية. Hola. Hola؟ 1 و2 و3. هذا بالعربي.